أستراليا بشكل محكم ومن دون أي أخطاء مؤثرة. وأجمع كل المحللين أن حيمودي الذي تم اختياره أحسن حكم إفريقي خلال الموسمين الماضيين نال نقاطا إضافية قد تسمح له بإدارة مباريات متقدمة في كأس العالم. المزيد من التفاصيل في هذا التقرير للزميل محمد تامرت. بإدارته لقاء أستراليا وهولندا ببورتو أليغري، أصبح الحكم الدولي جمال حيمودي الجزائري الثاني الذي يدير مباريات في نهائيات كأس العالم، حيث سبقه في نيل هذا الشرف بالعيد لاكارن، إذ يعتبر أول من أدار مباراة في المونديال، وتحديدا مباراة الأرجنتين والمجر، والتي انتهت بنتيجة 4 أهداف لهدف لصالح رفقاء الأسطورة مارادونا، وذلك عام 82 بإسبانيا. وساعد حيمودي الذي سجل اسمه في تاريخ كرة القدم العالمية مواطنه إيتشالي والمغربي رضوان عشيق. كما تميز ابن مدينة غاليزان بأداء جيد في هذه المباراة، حيث أعلن عن ضربة جزاء لصالح أستراليا، كما أنزل كل من تيم كايل والمهاجم فان بيرسي من جانب هولندا. ويعد حيمودي الذي تسلم الشارة الدولية سنة 2004 ضمن 33 حكما اختارتهم الفيفا لإدارة مباريات كأس العالم المقامة حاليا بالبرازيل. هذا وقد عين الحكم الدولي الجزائري أيضا حكما رابعا في مباراة الأرجنتين والبوسنة برسم الجولة الأولى للمجموعة السادسة لمونديال البرازيل. في مفاجأة مدوية، أقصي حامل